زين ان شاء الله. اليوم جيتكم ب une recette خفيفة ظريفة. اليوم c'est le même jour اللي حنديرو درنا فيه خبز السميد، راح ندير فيه اجنحة الدجاج مشوية في ال four. شوفوا، عندي لهنايا واحد الكيلو ورطل تاع اجنحة الدجاج، نظفتهم مليح، مشوطين مغسولين et tout. دوك واش ندير؟ نقطعهم هكذا en deux. انا ما نحبش نخلي الجناح هكذا باش يتحمر لي très très bien. نقطعهم en deux ونتلاقاو من بعد. واش نحتاجو؟ نحتاجو لهاد la recette نحتاجو la moutarde، هريسه، tomate concentrée، نسحقو les épices، نسحقو الملح، نسحقو الثوم والزيت. نقطعهم ونتلاقاو. هاي ليك، نحكمهم هكذا ونقسمهم en deux هكذا، شت ونقسمهم en deux، voilà، هكذا يولونا هكا. دوك نقطعهم كامل ونعاودو نتلاقاو. القطاي دايرة حاله، هاي تميل في ال support بركاو. voilà، هكذا ما خلاونيش نخدم tranquille. شوف، هكا نقطعهم كامل ونعاودو نتلاقاو. هامليك الجناحتين ديالي بعد ما قطعتهم. نجيب دوك سكرفاج، عندي لهنايا نص تاع راس تاع توم، جبت les épices، جبت الملح، عندي كل شيء قدامي. الحاجة الاولى باش ن débarrasser شوية، نحكم زعتره، انا toujours نغسلها ونخليها تشيح هكذا، نفتت منها هاد العواد، نطيب بهم في les soupes، في الاخر وهكذا للدجاج ولا كيما ن mariner هدايا. ندير غير الزعتره هكذا، غير نفضها برك. نزيد ندير معاها وريقه تاع رند هكذا. علاش نقطعوهم هكا؟ باش يطلقوا خير. عندي هنايا، شوف، نص راس تاع توم نسكرفجو. اللي عندها توم واجدة دير توم واجده، اللي تحب دير l'ail en poudre دير l'ail en poudre، ماشي شرط كما يقولوا. والتوابل كيف كيف. شوفوا، انا حنوري لكم التوابل اللي نستعملهم، بصح نتوما تقدروا تبدلوا في التوابل ديالكم. شوفوا، يجوا بزاف بنان، يجوا هايلين، خير من اللي يتباعوا برا ولا غير. au moins c'est quelque chose de propre، على بالكم واش فيهم. نديرو الثوم تاعنا. قلت لكم انا درت نص راس parce que الراس ديالي كبير هكا. دوك نحي السكرفاج تاعي من الطريق وخدموا هادي بهادي. انا entre-temps الخبز ديالي راهو يخمر الخميره الاولى، بصح ما حبيتش ندخل فيديو في فيديو. علاش؟ باش اللي يحوس على الجناحتين يروح يحوس direct، واللي يحوس على الخبز يروح direct. ندير الملح، نملح bien. الدجاج تاعنا يحب الملح. ندير الملح، ندير الزيت. شوفوا، راني نخدم direct. قيس فنجان، voilà، فنجان، c'est-à-dire فنجان صغير يسمى قيس كاش 3 cuillères à soupe، d'accord، نتاع الزيت، قيس 3 مغارف، 3 cuillères à soupe تاع الزيت. نزيد ندير الخل. الخل علاش؟ parce que يعطينا قرمشه les ailes ديالنا وما يجوناش يقهموا، يغلبوا هذيك الزيت اللي درناها. واش ندير aussi؟ ندير la tomate concentrée. شوفوا، باش تحتفظوا بها وما تفسدش، toujours فوتو، ديروا الزيت لداخل البوقال تاعكم تاع الزجاج، ومن بعد حطوا la tomate، ومن بعد عاودوا حطوا فوق الزيت. ندير هكذا tomate concentrée قيس مغرف صغيره. ندير الهريسه، اللي ما يحبش الحار ما يديرش الهريسه. نفس الشيء، خدموا وديروا الزيت من الفوق. ندير هكذا نص مغرف هريسه، اللي يحبهم حارين يدير plus. نديرو la moutarde، على بالنا بلي le goût تاع la moutarde يتماشى très très bien مع le goût تاع الدجاج. انا عندي هديه moutarde à l'ancienne اسمها ب les graines. ندير نص مغرف تاع la moutarde ونجي دوكا ندير les épices تاعي. نخلي هاد la cuillère باش نخلط بها. شوفوا، هنايا ما نبقاش نوجد كل حاجة وحدها هاي tout ça، parce que je préfère نخدم هكذا بكل شفافية قدامكم. هنا درت مغرفه تاع راس الحانوت، ندير شوية كركم parce que ما عنديش le mélange تاع الشاورما، كان عندي نديرو direct وليت ما نشريهش، préfère نخلط وحدي. ندير فلفل كحل، ندير شوية قرفه، les épices اللي تحبوهم نتوما، سكنجبير هكذا. و les épices اللي نحبو انايا بزاف في الدجاج c'est الكروية. شوفوا الكروية elle donne un très très bon goût في الدجاج. ندير شوية كروية و bien sûr quand on dit دجاج محمر on dit كمون. الكمون نديرو هكذا une petite cuillère هكا. نبداو دوكا نخلطو الدجاج تاعنا، de préférence خلطوه بيدكم. علاش؟ باش تحسوا la marinade هذيك كي تدخل. اللي تعيف elle porte des gants ولا اي حاجة تدبر راسها. راني ما درتش فلفل عكري parce que علاش؟ درنا الهريسه، درنا طوماطيش، سيوك شغل راكم تعجنوا فيه. علاش؟ باش هذيك la marinade تدخل كامل في le poulet تاعكم. شوف هكا شغل vous malaxez le poulet. علاش قلت لكم لازم تخدموا بيدكم؟ باش تحسوا تحسوه بلي راهو كما يقولوا la peau هذيك راهي تشرب و le poulet هذاك راهو يشرب. تقدروا تزيدوا فلفل العكري، انايا je préfère ما نزيدش puisque عندي كما يقولوا حيتحمر يتحمر في le four. Donc هذه هي، نديروه هكذا ونخلوه. déjà ريحته راهي تشهي. نخلوه ساعة ساعتين اللي حبيتو. كيما دوكا راني في رمضان درت الخبز، نخليه دوكا حتى نكمل الخبز تاعي ونطيب الخبز في ال four. هذيك هي الكوشة تاعي تكون سخونة، ندخلو directement يتحمر. Voilà هاوليك شوفوا هكايا. نخلو le poulet ديالنا نغطوه ونخلوه يتمارينا ونتلاقاو من بعدا باش نكملوه. هاوليك شوفوا les ailes تاعنا تماريناو bien d'accord. انا حكمت un plateau، ال four تاعي déjà سخون. هاد ال papier اللي درت فيه الخبز هاوليك حطيتو هنا باش نقصوا على روحنا الحكام تاع les plateaux، parce que على بالنا بليك حاجة تحمر رايح البلاطو يتمرمد. نهبطوا les ailes تاعنا هكذا، نجيب la spatule ديالي نفرقوهم، on essaye de les étaler هكا. شوفوا ريحتهم راهي تشهي. La marinade هذيك شربوها très très bien. هكا نسيباريوهم باش يجوا كل وحده وحدها، ما يجوش يتحمرونا يسمى bien هكذا. ونخلو le four تاعنا شاعل الفوق والتحت باش ما نضلوش نقلبو فيهم. Voilà هكذا. انا هادو je vais comme رمضان tout ça ما كاش اللي ياكل، je vais les accompagner غير ب une salade. نهبط هذيك la marinade تاعي كامل هكا. Voilà هكا نحاولوا قدر المستطاع نسيباريوهم. Voilà هكذا. دوك هكذايا ندخل le plateau ديالي للفوق، نحاولك ندخلو الفوق راهو شاهل من الفوق ومن التحت، ونستنى عليهم حتى يطيبوا. Tout dépend ال four ديالكم، قادرين ياخذوا نص ساعة كم قادرين ياخذوا ساعة غير ربع. نتلاقاو من بعد تشوفوهم واجدين. هام ليك les ailes تاعنا كيفاش يجوا، شوفوا راهم سخونين ما نقدرش même نتوشيهم. هذا وين خرجوا من ال four يتحمروا très très bien. نتمنى تجربوا الوصفة وتعجبكم. شوفوا يجوا vraiment هايلين. نتمنى تجربوا الوصفة وتعجبكم. هكا نقول لكم انا صحة فطوركم، تبقاو على خير والله يفرقنا بلادنا ان شاء الله.